ايه اللي بيحصل للأسمنت بعد ما ينشف داخل البئر؟ وهل ممكن نحفره تاني؟ ايوه، وده بالظبط اللي بنسميه سيمنت دريل اوت. بعد ما السمنت يتضخ وينشف ممكن نحتاج نزيل جزء منه من داخل الكيسنج علشان نفتح الطريق للعمليات اللي بعدها. بننزل PHA مناسب ومعاه دريل بيت للعمق المطلوب، وبعدها نبدأ عملية الدريل اوت. وأثناء الحفر الدريلر بيراقب مجموعة من الدريلينج بارامترز المهمة زي WOP، RPM، تورك، فلو ريت، وبريشر. والهدف اننا نزيل السمنت بشكل كنترولد من غير ما نضر الكيسنج او اي كومبوننتس موجودة داخل البئر. بعد الانتهاء من الدريل اوت بنعمل سيركيوليشن علشان ننظف البئر من بقايا الاسمنت والكاتنجز، وبعد كده بيكون البئر جاهز للمرحلة التالية من عمليات الويل انترفنشن او كومبليشن. يعني ببساطة سيمنت دريل اوت هو عملية ازالة الاسمنت المتصلب من داخل البئر باستخدام الدريل بيت علشان نجهز البئر للعملية اللي بعدها. ولو بتحب المعلومات دي عن عالم البترول والبريمة اعمل لايك واشترك في القناة.